يلي عم يكتب لي صاير حمدوني ولا مدري شو. لا يا جماعة، انا طول عمري احكي بحياديه، ان كان رونالدو ولا ميسي ولا برشلونة ولا ريال ولا اي شيء ثاني. بس يا اخي شيء مش منطق. يعني انت كرونالدو ظاهره، انت من اكبر مهاجمين بالتاريخ، تطلع بتكره رونالدو كله كرمال اسم رونالدو وشايله من تشكيله عندك يا رجل. 5 دورات اوروبا، اكبر هداف بالتاريخ، حائز على جوائز تاريخية، حامل كل الفرق بظهره، وشايل رونالدو. هلا بدك تيجي تقنعني انت وغيرك انه والله رونالدو برازيلي اهم من كريستيانو رونالدو كله كرمال كاس عالم؟ هي في عندك كثير لعيبة معهم كاس عالم، عندك جوتزي، عندك لعيبة يا اخي بينوا واختفوا فجاة معهم كاس عالم. بس انت بدك تشوف الفرق بين كل البطولات، بين كل الانجازات، تشوف انه والله هيدا معه اهداف اكثر من double عن هيدا. رونالدو معه اهداف double واكثر عن رونالدو برازيلي، عنده انجازات 5 دوري ابطال اوروبا، عنده رونالدو برازيلي معهوش دوري ابطال اوروبا يا اخي. بس قارن قارن بكل شيء، مش كاس عالم فقط، بكل شيء تقارن.